لو جبت البقرة وجبة جمبري مشوي وجت تاكلها، احتمال تتف الجمبري ده وتبصلك باستحقار كده وتسيبك وتمشي وتروح تاكل البرسيم. هي متعرفش الجمبري، هي هتعيش وتموت بتعرف البرسيم، أكلها المفضل. كذلك انت مش أي حد تعامله حلو تديله طاقة إيجابية وتعززه وتعليه فوق وتديله آخر وضعه معاك، إن هو هيبادلك بنفس الوضع. ممكن يسيبك ويروح لناس تانية أقل منك، هما بيدوله أقل من اللي انت اديته وكمان بيعاملوه معاملة مش كويسة. هو كده كده هيعيش ويموت، هو عايز يروح للبرسيم زي البقرة. فانت تعمل ايه؟ تسيبه رغم ان انت اديته طاقة إيجابية، ما تستناهاش منه. سيبه يروح للبرسيم بتاعه وللناس اللي ادوله أقل منك، عشان هو عايز يعيش في زريبته، فسيبه.